وريني. انا ليلى وانا ادم. اشتركوا في القناه كل جديد معايا قدموا ما تنساش تشتركوا في الفيديو. احنا النهارده فكره الفيديو بصوا يا اصحابي، النهارده فكره الفيديو ايه؟ ان احنا في حد قال لنا، الاول ان ادم وليان مش بيحبوا بعض. فاحنا فكره الفيديو النهارده هتعرفنا ادم وليان بيحبوا بعض ولا لا. هنعمله ايه؟ هناخد ادم الاول او ليان الاول ونخش بيها السوبر ماركت، وليان تختار الحاجات الحلوه اللي ادم بيحبها. وليان وادم نفس الكلام، بس بامانه لما هنروح نشوف الهدايا لو في حاجه احنا مش بنحبها، لو حد جايب لحد التاني حاجه مش بيحبها، يبقى هو كده ايه؟ خسران. مش هنبداوا بمين الاول؟ انا شايفه ولا حاجه. طب والتاني هيقعد مع مين؟ لا انا اللي هبدا. تعالوا نلعبوا طوبه ورقه مقص. بس انا يلا بينا. طب مين هيبدا ده؟ انا قلت انا اللي كسبت. مين؟ طب ابداوا تاني، اعملوا تاني. مين؟ خلاص يبقى احنا هناخده ليان، قصدي ادم، وليان هتقعد مع بابا. طب تيجوا نمشوا بدون الهدوم؟ ماشي. ادم لابس ديتي زي باباه، فادم هيقعد مع باباه. هاي يلا. خلاص. وري اصحابك العروسه بتاعتك الجديده اللي احنا جبناها. وريها. فينها العروسه الجديده؟ طلعها من الكيس. يو وريني، وريها لي. عندها طاقيتها بس بسرعه. ماشي. احنا هناخد ليان. يلا بينا لولا. اقعد بقى انت هنا. ماشي. انت دلوقتي عايزه ايه؟ هتجيبي ايه؟ طب انت عارفه هو عايز ايه ولا لا؟ هي اللي بتحاسب. مين اللي هتحاسب؟ حاجتك. انت اللي هتحاسبي. ماشي. احنا دلوقتي هنختاروا حاجات ادم. لا انا لما تيجي مش من هنا. انا مستني ليان وهروح بجيب كل ده. انا كتير قوي. انا بتاع داخله في نص ساعه. مش هتعمل ايه؟ انا مش دقيقه. انا اخد 50,000 سنه بس. احسبوها وقولوا لنا. خمن. لا خمن ايه بقى؟ ما احنا خلاص عملنا الفيديو. لا خمن الفيديو الجاي هاخد كارت شحن ب50 جنيه. ادخلوا قولوا في التعليقات الفيديو الجاي، واللي هيقول صح هياخد 50 جنيه. ما تنسوش يا اصحابي تعملوا لايك واشتراك وتفعلوا الجرس عشان يوصل لكم كل جديد، ويا ريت تقولوا لنا افكار جديده في الكومنتات. يلا روحي هاتي البتاع. انت قرده؟ انت قرده. اي حاجه هنقلك عليها تجيبيها. انتوا شكلكم النهارده هتخلوني ادفع ياما قوي، صح؟ اختصارا للوقت احنا هنروحوا قسم الحاجات الحلوه ايه بسرعه. ماشي. النهارده هروح قسم الحلويات. وهجيب كل حاجه ادم بيحبها. تعرفوا هو كان بيقول لي ايه؟ كان بيقول لي جيبي لهم جبنه كتير، بس انا قلت له لا هم 2 بس. والله. طب عشان بقى تقولوا انت وادم مش بتحبوا بعض، هتقولوا عليهم ايه؟ بتحبوا بعض والله، وانتوا هتعرفوا النهارده. ماشي. الحلوه عايزين قسم الحاجات الحلوه بسرعه. مدير فقري اصلا. ايه؟ مدير فقري اصلا. مش حاجه خالص؟ حاجه واحده. غير حاجه عشان احنا رايحين قسم الايه؟ انت ايه بتخلصي يا بابا؟ الحاجات ايه؟ يا لهوي. خلصي. انت عارفه ادم بيحب ايه ولا لا؟ بجد؟ امشي يعني؟ هتجيبي ايه؟ انهي واحد؟ البطاطس اللي هو الحراق ده؟ ماشي. اول واحد ادم بيحبه اهو. ايه ده؟ ادم بيحب طعم الشطه. بس على فكره انا عايزه اقول لك على حاجه. احنا لما نجيب له الحاجات بتاعته، وريني. لما نجيب له الحاجات بتاعته مش هنوري له احنا جبنا له ايه غير في البيت. ماشي؟ يلا. ادم بيحب كمان. بس احنا بالنسبه ل3 حاجات. هي عايزه حاجه من هنا؟ شيبسي. ادم اعتقد في توتو. انا ماليش دعوه، مش هقول حاجه. ادم بيحب توتو. بجد؟ ادم طب بيحب هاتي. توتو.
اللي جنبه. اه الفراولة. لا انا مش شوكولاتة. بالشوكولاته ولا بالفراوله؟ لا شوكولاتة. متاكده؟ والله مش شوكولاتة. ماشي. عايزه تجيبي ايه تاني؟ عندك حاجات حلوه كتير. في حاجه؟ ايه؟ رجعي كده. ارجع كده؟ اديني ده. اني ده البرتقالي ده. ده ايوه كده كيتو؟ كده كيس. ده متاكده؟ آدم بيموت فيه. ماشي. آدم بيحب اللي هي المستيكة. اني ماستيكا. اصحابي عارف. آدم بيحب اللي بتعمل اللي هو الموف ده، مش عارفه اني واحده؟ التوت الترايدنت دي؟ ده بالبلو بيري. ايوه البلو بيري. واديله مش تكون اللون البينك. آدم بيحبها. لا جيبي. طب في واحده اندومي من دي. الله آدم بجد؟ خليها لي. لا انت تجيبي حاجات ادم. هتجيبي له دي كمان؟ ماشي، ما هو اكيد هيجيب لك، ما هو اكيد عارف انت بتحبي ايه. انا عايزه من ده. عايزه تجيبي ايه تاني؟ انا عايزه من ده. من اني؟ من ده. ماشي، هو اكيد ادم عارف. لو انت بتحبيه ادم هيبقى اكيد عارف الحاجات اللي انت بتحبيها. في حاجات هنا ولا لا؟ بصي نعم. انا عايزه اني بقى. ادم بيحب اني. آدم بيحب المشروب ده. بجد؟ الاخضر. اني واحد؟ الاخضر ده التفاح. ده؟ ايوه. خدش. بيحب تعمل دي؟ دي؟ استنى. وبيحب اللي هي بتاعت العيون. العيون؟ اني واحده؟ هاتي بقى اللي هي الدب. اني واحده؟ الدب دي ولا السمايل؟ متأكدة ان دي؟ شايفة مش 2 3 4 5 6 7 8 9 10. جبتي 10 حاجات؟ بصي في حاجات هنا برضو اهي. آدم بيحب الكندر دي. بس ادي الولاد عشان بتكسب حاجات ولادي. طب ما فيش المصري عشان دي غالية قوي؟ الله بصي دي بيرشها على اللسان دي. انت شايفة دي بكام؟ بكام؟ دي ب 100 جنيه. هاتيها ربنا بيموت فيها. دي؟ ايوه آدم بيموت فيها. امسكي. استني لما عمو يشيل حاجته وبيحط حاجته. جبتي ايه؟ جملة عمو. آدم خلاص بيدوقيها معايا هشوف بقى آدم هيجيب ايه؟ تقولي ايه؟ والحاجات دي بتاعت آدم يا شيخ. والله. ماشي يلا بينا. انت بتديله حاجة حلوة؟ بس احنا اشترينا اهو. بصوا الحساب كام؟ 139 جنيه. يا رب بقى آدم يبقى على نفس المستوى. والكيسة دي هتفضل مع ليان ولا هيشوفها ادم؟ لا مش هيشوفها. خدي خلي جواها الفاتورة عشان نعرف احنا جبنا حاجات بكام وادم هيجيب لك حاجات بكام. مش ماشي؟ لما نروح هندي كل واحد الكيسة بتاعته. يعني ممكن لو عايزين تدوقوا من بعض عادي تبقوا تدوقوا. ايوه. يلا بينا بقى، احنا دلوقتي هنروح ناخدوا ادم وهنودي ليان. هتقعدي بقى مع بابا تشربي حاجة؟ بجد؟ اه لحد ما ناخد ادم. ماشي؟ يلا ادم. يلا يا ادم. ادم احنا النهارده هنجيبوا حاجات لليان. انت عارفين، بس انا مش هقولك هي جابت ايه، انت هتروح تختار مع نفسك. يلا بينا. اصحابي اللي هيكسب بس كده. هتجيب لها ايه بقى؟ تعالى حاجه حلوه على طول. جابت لي حاجات حلوه كتيره. اه شبه دول كده. الصراحه انتوا خربتوا بيتي. وكامل حاجات بقى. مش هقول لك جابت لك حاجات بكام، انت بقى شوف انت هتجيب ايه. يلا خش من هنا. يلا بينا. انت بقى اللي هتسوقها. ها انا كنت بسوق مع ليان بس عشان ليان كانت صغيره. انت هتسوق عربيتك.
انت هتعرف اصلا؟ جبناها بطارية. بطانيه؟ انت اصلا هتعرف هي عايزه ايه؟ ايوه طبعا. اصحابي احنا دلوقتي رايحين قسم الحاجات الحلوه بقى عشان ادم ايه؟ عشان عايزة اشتري حاجات كتيرة هتجيب لها ايه؟ اجيب لها حاجة حلوة والهبل. اولا هتجيب ايه؟ هدخلها في القسم ده. بس انت طبعا هتختار حاجات مش اللي انت بتحبها، اللي ليان بتحبها بامانه. ها؟ لا مش هجيب ازاي عشان ما تخسرش. صح. شوف هي بتحب ايه. تعالى شوف عصير زبادو، يعني ممكن بدل البيبسي والحاجات دي شوف عصير زبادو. اللي بتحبه هي بتحب كل حاجة وفرق. جيب لها ده اول حاجة اسهل. ماشي، يعني انت متاكد ان هي بتحب ده؟ اه. مش الاورنج يعني ولا حاجه؟ ده حلو ده احلى كتير. ماشي يلا بينا. ايه تاني؟ انا اللي هاجي؟ سيبولي معلش. لا طب بس عشان هتتربى. طب تعالى لحد ما نروح عند الحاجات اللي خليه. ده بصي يا ادم في العلب اللي تحت. ده ب 98 جنيه. عايز واحد. عايز من انهي؟ الاحمر هاتي 2. ده لمين؟ اللي انا ولا لا اختار لي لليان. وبصي في الحاجات اللي تحت دي برضه. طب ما تجيبي لها كده. عايز انهي؟ نجيبه ده؟ لا في حاجات تانية صح؟ اه بس يا اصحابي في ده شكله حلو. بس هي ما بتحبوش، يعني هي ما جربتوش قبل كده. اهي انتي سايباه كده. هتختار انهي؟ 98 جنيه جامد. اصحابي احنا داخلين على الكاندي دلوقتي وهجيب لي العين كاندي. اهي فين ده؟ عايز انهي واحده؟ لا استنى. انت عاوز ده؟ اصحابي جبنا ده غالي جدا. طب يلا جداً. بينا حطه، يلا بينا. ربع كيلو. ربع كيلو يا جسمه. بس بتاعي منين مش منين الحاجة حلوة؟ رب بقى ينقي حاجات لليان هي بتحبها. لان ليان بس انا بحبها. لا انت مش هتجيب حاجه لنفسك انت بتحبها عشان هي جايبه لك كل حاجه انت في بتحبها. حاجات حلوة جدا. يلا تعالوا هنا في فتح الله. لايك اشتراك وعلى الجرس يوصلكوا كل جديد مع حاجات قدومي ولولي. الصراحه اصحابي اقسم بالله هم خربوا بيتي بجد. بس اقول لك ليان جابت حاجات بكام ولا مش عايز تعرف؟ بكام؟ ب 239 جنيه. 39. اه اقول لك على حاجه. ايه؟ بتقول ايه؟ عايزه اجيب لي حاجات جامده قوي. انا عايزه اقول لك على حاجه. انا دخلت من شويه بليان ودلوقتي داخله بيك. الناس تقول عليا ايه؟ مصر. مصرفه. مش سهله. يلا بصي لا احنا كده وصلنا بقى لقسم الحاجات الحلوه. ايه ده شيبسي؟ ده بقى القسم القريب من قلبي. عارفه؟ طب عايز ايه؟ هتختار ايه ليان؟ ده هتجيب ايه؟ وريني. اجيب ده اللي معاك. الشطه والجبنه؟ مش الجبنه والشطه يعني؟ غريبه. ماشي هتاخد ايه تاني؟ نجيبه. في حاجات لسه قدام على فكره. مش زيو؟ ماشي يلا بينا. ماشي هنجيب ده. هتاخد ايه؟ ايه؟ ده بطعم ايه؟ تعمل شطه وليمون. هي بتحب بالشطه ولا ماما؟ ولا بتحب بالجبنه ولا بتحب بالملح ولا بتحب بايه؟ لا ده رايك. بالملح؟ كيس ماشي. ايه؟ تخيلوا ده ب 22 جنيه. هتجيب انهي واحده؟ بتحب بطعم ايه ليان؟ بحب الطعمه دي. بحب ده وده. اختار واحد بس. ليه ده ب 22؟ لا اختار واحد بس. ده؟ ماشي. ايه تاني؟ شوف هي عاوزه ايه، بتحب ايه وهدخلها. لو في حاجه جديده طيب احنا ب 100 جنيه. طب تيجي ناخدوه؟ هي بتحبها؟ الناس كلها بتحبها. طب يلا تعالى شوف في بسكوتات وراك. بص لا انا هاخد دي. ماشي اللي انت عاوزه. 22 جنيه ده انا اجيب مين البتاع ده؟ شوف اللي هي بتحبه يا ادم. ماشي. وده ايه؟ ودي بص. لا ودي لا ملهاش لازمه دي. ما انت جبت لها لا دي. ودي اكتر حاجه بتحبها. خلاص يبقى بلاش دي. تعالى.
بصي في الحاجات اللي تحت دي بتحبها هي؟ رينبوز. لا اللي هي بتاعت البنات اللي تحت دي. اه ولا مش بتحبها؟ انت كده اخترت لها حاجات ياما، كفايه بقى. ايه ده؟ احنا لسه بنبدأه. لا كفايه كده. اخدتي دي؟ وريني. ايوه ماشي يلا بينا. يلا بينا نحاسبه بقى. تعالي منين؟ ايوه تعالي اهو يلا. ها الحاجات الحلوه بتاعتك بس. شاطر يا ايد. يعني انا حاجات كده كل حاجه انا جبت لهاش هدوم. طب يلا بسرعه. ماستيكا، الماستيكا اهي، والجيلي كولا اهي، والبيبسي والبتاع دي، ودي بس كده. ماشي بص هات لي بقى حاجتي انا احطها لي هنا. هات لي دي الحاجات دي كلها حطها لي هنا. على جنب كده دول لوحدهم. اهو قول له اللي انت عاوزه. عمو بنص سعر. ماشي بنص سعر اللي العيله بتقول. خد الفاتوره بتاعتك. الفاتوره بتاعتي حاجتك بكام؟ بكام؟ 270 جنيه. بصوا احنا جبنا ايه ليان. ادم اختار حاجات لليان بكام؟ 170 جنيه. 170 جنيه. وريني كده الفاتوره. 170 جنيه. قد وشي. مش من هنا، الناحيه الثانيه اهي. يلا ايه ده؟ دي مش باين. دي الكيسه دي كده بتاعت ليان ال 170 جنيه. واختارت لادم حاجات ب 223 جنيه. يعني قولوا لنا يعني حاجات احلى كمان. يعني حاجات بصي. ادم كده اكتر. يعني انت حاجتك اللي هتاخدها اكتر من حاجه ليان. احنا دلوقتي هنروحوا لا بقى. بس ممكن تكون حاجات تافهه، يعني ممكن تجيب حاجتين بس الفلوس دي كنا جايب لها مليون حاجه. انا بجيب حاجات كتير بجد والله. ما احنا هنروح نشوفه بقى. ممكن ترفع ب 15 16 حاجه. ماشي. ليان وري له. اجري عليها. يلا اخترتوا ايه؟ مش هتكلم، مش هقول ولا حاجه. انا مش هقول. شكلك مش جايبه لي احلى مني. انا بتاعتي احلى. لا ما حدش يوري التاني. انت بتاعتك ب 30 جنيه صح؟ صح؟ جايبين لبعض ايه بقى؟ لا بصي. لا ثانيه. لا كل واحد يمسك كيس. كيستها اخفف من بتاعتي. امسك. والله نسيت اخفف. هو مش بالتقل على فكره، مش بالتقل. هو بامكانيات الكيس. انت مليانه شيبسي كده وحاجات طويله. يلا اصحابي. لا في البيت. اصحابي احنا لسه مروحين اهو، وكل واحد ماسك الكيسه بتاعته جايب للتاني حاجات حلوه. احنا هنشوفوا كل واحد فيهم جايب للتاني ايه. هتبدا تشوف حاجات. احنا هنشوفوا مين الاول، مين اللي هيختار الاول يفتح. انا زي ما كده الاول. طب يلا تعالي هنا على الترابيزه. لا يعني احنا ما جبناش كل واحد. افتح يلا الليان ووريها بقى انت جايب لها ايه، واحده. طب انا ولا هي تفتح لنا. مين اللي جايب ده؟ ادم جايبه لمين؟ يبقى ادم يفتح. ماشي خلي ده جنبك، يبقى ادم اللي يفتح. يلا وري اختك. اصحابي اهو. ماشي وري بقى اختك انت جايب لها ايه. هتفتحي ادم اول واحد. ده بقى دي المكرونه الجديده. انت بتعشيها قوي. وريها لها. زو. قولوا له شكرا يا ادم. شكرا يا ادم. يلا وريني. لا قدامي كوري. جايب لك ايه بقى ادم؟ كل ده جايب لها ايه تاني؟ لا اسيب اخر حاجه كده في اوه الله خلاص شافوش. الله الحاجات الحلوه. يعني انت بتحبي فعلا الحاجات دي احلى حاجه. ربع كيلو يا مفتريه. دي احلى حاجه. جايب لك ربع كيلو جيلي كولا. ربع كيلو جيلي كولا. بتحبيها ولا لا؟ بحبها بس. طب في حاجه من دولت انت مش بتحبيها؟ وريني. ما تقوليش. اوه جايبه. وريني. اهو سايب لك اخر حاجه بقى. اوه لسه انت كنت بتدوري عليها؟ لسه في تاني. اخر حاجه بقى. اخر حاجه. جاهزين؟ جاهزين.
مش خلاص؟ يلا وريني بقى، استني وريني بقى في حاجه فيهم يا ليان بجد انت مش بتحبيها؟ لا وربنا كلهم بحبهم بجد. طب مدى ادم حبه ليكي ايه؟ الحياه كلها. طب كم من 10 تدي الحاجات دي؟ كم من 10 يا خلاصي تدي الحاجات دي كم من 10؟ تديهم كم 10 من 10 بجد؟ أول. طب لمي حاجتك بقى في الكيسه بتاعتك، اديها الكيسه بتاعتها. استنى اديها الكيسه بتاعتها الاول تلم حاجتها. ماشي يلا ادم بقى، ويلا وري له بقى انت جايبه له ايه. ثانيه والله حاجاتك لادم واحده واحده عشان نشوف مدى حبك ليه قد ايه. اصحابي ما تنسوش تعملوا لايك. ايه ده؟ مارشميلو بتحبوا؟ بجد. والله. كيف بقى تاني حاجه؟ طب قولوا اصحابي ما تنسوش تعملوا ايه؟ لايك واشتراك وفعلوا الجرس ولايكات كتير كتير. يلا تاني حاجه. اوه الله دي اللعبه عماله عارفها؟ يلا تالت حاجه. تالت حاجه. الله انا بحبها قوي بجد؟ والله. ايه رايك فيها؟ جميله قوي. هي دي ايه اصلا؟ انا مش عارفه دي ايه. ينفع أفتحها؟ وريها لي. افتحها. طب افتحها. هي دي ايه بقى؟ هي ممكن تكون عايزه تتفتح من جوه. عايزه اخد. بص خد. ايه ده لسه جايبها لي. ايه رايك؟ الله ايه ليان بتحبك ولا لا؟ قوي. يلا. بالانجليزي شبه ما انت جبتولي. نفس الطعم؟ يعني انتوا بتحبوا نفس تجيب لي الحاجه اللي انا نفسي فيها. الله يعني انت نفسك في الحاجات دي فعلا؟ دايما منه في الباب. يعني انت الحاجات دي فعلا نفسك فيها؟ مش انا كنت هجيب لها ده؟ اه على فكره بحب الحاجات دي بجد؟ انت عارفه كده ليه؟ معرفش. بستيكه دي بس ترايدنت؟ لا 1 2 3 كده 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 كيتو في حاجه تانية ولا خلاص؟ لا لسه الاندومي. ده احلى حاجه بجد بنفس الطعم. انت بتحب ده بجد؟ لا اللي بالكرتونه. اللي بالكرتونه. في تاني خد ده الكرم ده. توتو توتو فريسكا. لا ده قوي. الفاتوره شكرا. دي الفاتوره دي بتاعتي انا. اصحابي بصوا. طب بص بقى في نهايه الفيديو بقى بجد انا عايزه العدو دي. دوقيها. طب بص يا ادم بجد انت بقى ليان في حاجه جابتها انت مش بتحبها بجد؟ كله بتحبه ولا في حاجه مش بتحبها بجد؟ طب تقولي ايه ليان؟ وجه لها كلمه يلا. بس ممكن في حاجه كده. ايه بقى؟ المارشميلو هي تاكله مش مهم. لا طب يلا قولي بقى تحبي توجهي كلمه بقى ليان ايه في نهايه الفيديو بجد؟ حبايبي يلا قولوا بقى لاصحابكم باي باي. استنوا بارت 2 هتدوقوا كل حاجه ونقول لكم. ماشي يلا قولوا لهم باي باي. باي. هتوحشونا وكل سنه وانتم طيبين. رمضان كريم. باي. باي.